السلام عليكم ورحمة الله. Donc في هذا الفيديو غادي نتكلموا على les expressions élémentaires. C'est quoi une expression élémentaire? C'est une expression est formée d'opérandes et d'opérateurs. عندنا par exemple l'addition de deux nombres 5 plus 3. Donc les opérandes هنايا les opérateurs هما 5 و 3 les opérandes هما 5 و 3 و l'opérateur تاعنا هو addition. Donc هاد لوبيراسيون هادي لو ريزولتا تاعها لازم نحطها في ان فاريابل اللي يكون عندها لو ميم تيب كو لو ريزولتا. مثال 5 بلس 2 تيب تاعها اونتيي، دونك لا فاريابل اللي نحط فيها الريزولتا تاعي لازم يكون تيب تاعه اونتيي. Pour les autres opérations c'est pareil, donc c'est le signe اللي utilisé change. عندنا l'addition, la soustraction, la multiplication هي الايطوال، la division هي سلاش، والموديلو هو المود. سي كوا الموديلو؟ هو لو ريست تاع لا ديفيزيون، باقي القسمة. كيما لا ديفيزيون تعطينا حاصل القسمة، لو ريست هو باقي القسمة. مثال 5 مود 2 يعطينا 1. علاش؟ خاطش الباقي هو 1 2، الحاصل القسمة هو 2 والباقي هو 1. عندنا حاجة مهمة اللي غادي نشوفوها دروك، هي لا بريوريتي entre opérateurs, entre les opérateurs. Donc, les variations d'expression reposent sur les règles de priorité entre opérateurs selon l'ordre, donc de plus prioritaire au moins prioritaire. الأولويات تاع les opérations عندنا اللي نحسبوها الأولى اللي هي les opérateurs une heure معناها ينطبقوا على un seul opérand. مثال plus moins ou la négation. Non. plus ou moins شفناها ديجا نعرفوها، يعني plus x moins x etc. بدلو الحركة تاعه. نو لا نيغاسيون تكون في فاريابل بوليان اللي شفناها من المرة اللي فاتت، قلنا فاريابل بوليان يكون عندها زوج قيم اللي هي فغي ولا فو. لا نيغاسيون هذه النو تبدل القيمة. إلا كانت لا فاريابل بوليان تيب لا فالور تاعها هي فغي، نو باغ اكزومبل عندنا x غسوا فغي، القيمة تاعها فغي، نو x هي فو، ولا كانت الاكس تاعنا فوق نو اكس هي فغي، تبدل القيمة تاعها. عندنا زوجة لي زوبيراتور ملتيبليكاتيف اللي هما لا ملتيبليكاسيون لا ديفيزيون. ديف هذه في الالغوريثم نكتبوها، لونغاج سي معندناش. ديف معناها لا ديفيزيون اونتيير، الحاصل القسمة الجزء الصحيح فقط من حاصل القسمة. عندنا المود اللي هي موديلو باقي القسمة، وعندنا لو اي لوجيك اونتر دي زوبيراتور قال فغي اي فو. صحيح. بعد عندنا لي زوبيراتور اديتيف plus, moins, le haut. وعندنا في لافان les opérateurs de relation inférieur, inférieur égal, supérieur, supérieur égal, égal et différent. Donc une seule remarque, pour des opérateurs de même priorité, l'expression est évaluée de gauche à droite. يعني كي يكون عندي 1 plus 2 plus 3 toujours غادي نبداو نحسبو 1 plus 2 لو ريزولتا هذاك plus 3. لا ماشين هكا غتحسب، منقولوش حنايا كيف ماشي كيف ماشي toujours كيف. Donc s'il y a des opérateurs des parenthèses, on commence par évaluer les plus internes. عندي مجموعة من الأقواس نبدأ من الداخل ومن الخارج. مثال écrire un algorithme qui permet de calculer la somme de deux nombres A et B introduits par l'utilisateur. شوف معايا هنايا في l'exemple عطينا algorithme qui permet de calculer la somme de deux nombres de type entier. Les deux nombres هذو هما A et B introduit par l'utilisateur. الأولى نحلو نشوفو المعطيات تاعنا، غادي ندير لاصوم تاع دو نومبر. المعطيات تاعنا شاهما؟ هما A و B. الريزلتا تاعنا شاهو؟ هو لاصوم. دونك غادي ندير فاريابل أخرى نسميها صوم. قالك هنايا A و B تيب تاعهم أونتي، و لاصوم تاع دو نومبر أونتي هي ان نومبر أونتي. دونك عندي A و B و صوم قاع تيب تاعهم أونتي. نروحو لونغاج سي، غادي نبداو معاه دروك. فوالا واش غادي نديرو؟ غنديكلاري int A virgule B virgule 100. هادو 3 فاريابل دو تيب اونتي. بعد شا قالك introduit par l'utilisateur la somme de deux nombres entiers A et B introduit par l'utilisateur. يعني A l'utilisateur غادي يعطينا قيمة تاع A، و l'utilisateur هو اللي غادي يعطينا قيمة تاع B. دونك
باش نديرو هاد باش نخليو ليوتيليزاتور يعطينا القيمه تاعهم لازم نديرو ليغ ولا في اللونغاج سي نسموها سكان اف اونتر دو غيومي pourcentage دي نجي بعد غيومي ندير فالغول ندير ادريس دو ا. باغي نزيد الزاوجه دونك زوج حوايج يا اما نجي هنايا نكتب سكان اف pourcentage دي ادريس دو بي ولا نديرهم مع بعضهم في انستركسيون واحده. يعني هنايا اش غادي ندير pourcentage دي نزيد لاصقه معاها الاخرى pourcentage دي دير l'adresse de A virgule l'adresse de B نفس الشيء في انستركسيون واحدة. بعد غادي ندير somme reçoit A plus B وندير اون فوا نتلاقى نحسب الريزلتا تاعي نحسب لا somme نعرف شيء A plus B pourcentage D plus pourcentage D égale A pourcentage D. باش غندير A virgule B virgule somme. هنا اش غادي ندير البروغرام تاعي هنايا. دونك الاولى غادي ديكلارينا 3 فاريابل ا بي لي سوم غادي ريزيرفينا اسباس ميمور لكل وحده فيهم. بعد نجي نتلاقى لانستركسيون سكان اف بورسونتاج ديال الاولى يبقى يستنى فينا نعطوه قيمه كي نعطوه قيمه يروح يحطها في لادريس تاعها لا فاريابل ا. يعاود يتلاقى بورسونتاج ديال الزوجه يستنى نعطوه قيمه يحطها في لا فاريابل بي. اون فوا كمل يجي هنايا يقرانا يدير لنا اكزيكوتي هاد لانستركسيون. اش غادي دير يحسب ليكسبرسيون ا بلس بي الريزلت تاعنا غادي يحطه في الصوم. اونسويت غادي يجي هنايا يدير برينت اف يتلاقى بورسونتاج ديال الاولى يبدلها بالقيمه تاع لا فاريابل الاولى اللي تجي مور الكيومي. يعاود يكمل يافشي لنا اسباس هاد الاسباس بلس اسباس يتلاقى بورسونتاج ديال الزوجه يبدلها بالقيمه تاع لا فاريابل الزوجه اللي جايه مور الكيومي. اونسويت اسباس ايكال اسباس بعد pourcentage ديال التالية يبدلها بالقيمة تاع لا تروازيام فاريابل اللي جاية مور الكيومي. نديرو ليكزيكسيون تاعها هذا فوالا نعطيه هنايا 5 اونطخي 6 ندير اونطخي افشي لنا 5 بلس 6 ايكالا 11. نشوفو كالكو زيكزارسيس تاع لافيش تي دي. هاد لافيش تي دي راه عندكم نورمالمون فوالا. نجو هنايا شوف اش قالك هنايا عطاك هنا دي فاريابل دونك كالكولي لي زيكسبرسيون سويفونت فوالا. دونك الاولى اش قالك هنايا عندك ا سور بي فوا 3 بلس سي شابو 2 موان 18. شابو 2 معناها بويسونس عطانا قيم تاع ا بي اي سي. شوفو كيفاش غادي تصرا ليزيكسيون تاعهم. دونك غادي ندير كيما هكا كوبي ا بي و سي في اللونغاج سي فوالا. هاهما لي فاليو تاعنا غادي نكوبيو هنايا int a égale 8 b égale 2 نقلعو هاد الاي نديرو فيرغول سي égale 3. مع سكان اف عندنا ديريكتومون برينت اف ها هي ليكسبرسيون تاعنا. واش عندي هنايا نكتبها كيما هكا ديريكتومون. لو شابو هذا معنديش في اللونغاج سي لا بويسونس معنديش لازم نعيط اون فونكسيون ولا نستعملو ديريكتومون بيسك عندنا سي بويسونس 2 هي سي فوا سي. قبل ما نشوفو ريزلتا شوفو اش غادي افشل نحسبو اوتوماتيكمون. قلنا وين هي لوبيراسيون الاولى اللي غتبدا عندنا اولويات. عندنا الاولى لا ديفيزيون مولتيبليكاسيون لاديسيون هنايا لا بويسونس ومن بعد لا سوستراكسيون. طيب غادي نبداو الاولى لا ديفيزيون من بعد مولتيبليكاسيون من بعد لا بويسونس تاع هادي من بعد نديرو الجمع ومن بعد نديرو الطرح. دونك a divisé par 2 8 divisé par 2 هي 4 fois 3 12. بعد عندنا 3 على بويسونس 2 اللي هي 9 12 بلس 9 اللي هي 21 21 موان 18 إيكالا 3. شوفو ليكزيكسيون تاع هاد البروغرام غادي افيشي لنا نورمالمون
مبقاش انا شي ريزلت راكم نحوسو عليه. تشوف غادي نديكلارو فاريابل اخرى نسموها int sum ايكال هاد الحساب تاعنا هو x فوالا بوان فيرغول، وهنايا غادي نافيشو لا سوم تاعنا. على ما عطاناش ريزلتا هذا كي تكون كي كوبيت هذا التيري ماشي هو الموان. شوفوا كيفاش تبدل دروك كنغلط فيه على بينا معطاناش ريزلتا. فوالا هاولا افشلنا 3 صاي. نروحو دوزيام اكزومبل. شوف هاديك هنايا سي موان ا بلس بي فوا 2 موان دي ديفيزي بار 4. هنا باش غادي نبداو اوتوماتيكمون غادي نبداو الاولى بالاقواس ا بلس بي بعد 2 موان دي بعد عندنا الضرب تاعهم بعد نقسمو على 4 بعد نديرو سي ناقص هداك الريزلتا. بمعنى اخر بورطون سي راها الاولى لا سوستراكسيون هادي راها الاولى كملنا بها حتى لاخر هادي هي التالية. ميهمناش دي غوش ا دروات، يهمنا الأولوية. إلا كانو الأولويات كيف غادي تبدل صحيح. مثال في الأول هذا هنايا عندنا أ سيغ بي فوا 3 نبداو بلا ديفيزيون الأولى عاد باش نروحو لا مولتيبليكاسيون. في هاد ليكزومبل كوبي هادو نحطهم هنايا. شوفو الريزلت لي غادي يعطينا شهو فوالا. نبدلو هاد الموا نزيدو نبدلو نخلي هاديك سي بون فوالا. دونك شا قلنا نبداو بال أ بلس بي. أ بلس بي لي هي 5 2 موان دي 6 هاي لهنايا دونك موان دي تسمى عندنا 2 موان 6 اللي هي 2 بلس 6 اللي هي 8 8 فوا 5 40 40 ديفيزي بار 4 اللي هي 10. بعد هنا عندنا موان 10 عطانا الريزلتا نورمالمون موان 2 ولا موان 2 تاعها واه. السلام عليكم.